ربي. علاه علاه علاه. دروك قبضني stress، صفاريت، بغيت نتقيا، شفت الدم خفت، هذا غير الدم شفته خفت. L'équipe الجبهة تاعي ديروا لها capture وتنمروا عليها دروك. هذا اخر ستاد غادي تلعبوا فيه جماعة. Oui هذه الجبهة غادي تصغار يا l'équipe، اللي باغي يضحك يضحك دروك. ما قلعوا لي البصيلات، بداو يرسموا لي في الجبهة تاعي باش يديروا عملية الزراعة. العملية كل استغرقت حوالي 9 سوايع، 8 تاع الليل حتى 5 تاع الصباح، على خاطرش قلعوا لي 4700 بصيله ملكفه وغرسوها في الجبهة. العملية تمت شعره بشعر، على هذه طولت بزاف. وبالمناسبة نشكر clinique فلامينكو اللي وقفوا معايا من اول لحظة حتى اخر دقيقة. برافو، يعطيهم الصحة. شو يدير؟ شو يدير؟ ندير في المونتاج. يصح الناس ما يدير في عملية ويموندي مهبول صح، كان وجهه اصفر. نكمل المونتاج ولا نهضر معاك؟ Imaginez خليها تستنى باش يبدا يمونطي grave.